لحظة وفاة الدكتورة الشابة نور سعيد بحدائق الأهرام بالقاهرة وخروج بعض الكلاب الضالة عليها. تعالوا نشوف الفيديو ده كامل ولحظة الوفاة وشهود العيان. بس قبل ما ندخل ونشوف الفيديو، لو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وادي لايك للفيديو ده عشان يوصلك كل فيديوهات وكل حاجة أنا بنزلها. يعني على حسب رواية شهود العيان إنها كانت بتجيب هدية لجوزها وهي راجعة. هجم عليها بعض الكلاب الضالة في الشارع. يعني حصل ما بينهم مطاردة. لقت على يعني خلفيتها الطبيبة مصرعها. معانا يعني جارها وشاهد عيان. أول واحد وصل للدكتورة أو شافها وهي ملقاة على الأرض في الشارع هيروي تفاصيل الواقعة. في الأول عايزينك تعرف نفسك للناس وقول لنا إيه اللي حصل بالظبط. تمام، وانا سيف يوسف جارة هي برضو. ساكن في العمارة اللي جنبها على طول. اللي حصل بالظبط ان أنا راجع من التمرين عادي بالسكوتر، ما مش في دماغي اي حاجة هتحصل يعني. لقيتها واقعة قدام البيت عندي. اه. وقعت زي ما يكون مغمى عليها. انا كنت فاكرها في الاول مغمى عليها، مثلا عندها سكر او اي حاجة. انا كنت في الاول خالص ما اعرفش انها جارتي اصلا. تمام. بعديها لقيتها بحاول افوقها، ما فيش يعني. مش جايبه اي حاجه. بعد كده سمعت منها زي غشلقه تنفس يعني كده، خلاص الروح بتطلع. اه. بعديها ندهت والدتي، ووالدتي وقفت ناس يعني في الشارع، بحيث انها احنا نساعدها وكده. وبرضه كان في برضه قريبه كان موجود، حاول ان هو يفوقها الاسعافات الاوليه، بس برضه ما فيش يعني. كان في بس اللي هي خلاص الروح طالعه، ما فيش اي نفس منها. اه. كنت انت بعديها اول حد شافها؟ بالظبط. اه. يعني كان رد فعلك ايه لما شفتها كده مرمية على الارض؟ كنت متوقع ان هي توفت او؟ لا، ما كانش في دماغي خالص انها تتوفى اصلا يعني. انا اه. كان في دماغي ممكن يكون مغمى عليها ولا حاجه، نوبة سكر او اي حاجه من الحاجات دي، بس مش في دماغي خالص انها سكتة قلبيه ولا حاجه، اي حاجه من الحاجات اه. دي. بس وبعد كده وديناها المستشفى، وهناك عملوا لها اللي هي بتاع اللي هي الاسعافات الاولية. الاسعافات الاوليه برضو، وعملوا لها اللي هي النبضات اللي هي بالكهرباء، اه. علشان يحاولوا يفوقوها، بس برضو ما قدروش وتوفت. امم. بس هي دي الحكايه كلها. يعني لما شفتها كده عملت ايه او اتحركت ازاي؟ لما شفتها واقعة كده كنت بحاول ان انا افوقها اي حاجة بهزها، مفيش بقى يا مدام، مفيش اي استجابة. بعد ما والدتي طلعت، حاول برضو انها تفوقها. الناس جت حاولوا ان بيعدلوها وبيعملوا لها الاسعافات الاولية، برضو مفيش اي حاجة. فوقناها حتى جبنا لها بصلاية اللي هي عشان تفوق ولا اي حاجة، برضو مفيش اي حاجة، اه. مفيش اي استجابة. كانت خلاص شبه ميتة، مطلعة في الروح خالص. بعديها على طول كانت والدتي مصرة انها لسه فيها الروح، مع انها امم. كانت خلاص يعني شكرا. بس برضو اصرت ان احنا نوديها المستشفى. اه. طلعتوا بيها على المستشفى بعدها؟ اه. كان في حد من اهلها متواجد في وقتها؟ اه، كان اللي انا عرفته يعني ان انا ما كنتش موجود هناك، بس اللي عرفته ان هي كان اخواتها كلهم هناك. امم. وبس والدتها ما كانتش لسه عرفت ولا حتى اولادها. كانت رايحة فين؟ يعني عندك معلومة او كانت جاية منين في الوقت ده؟ وايه اللي حصل معاها في الشارع؟ يعني انت قلت انكم راجعتوا كاميرات المراقبة وشفتوا كل التفاصيل اللي حصلت. اللي انا فهمته من اللي حصل كله، ان هي كانت رايحه تجيب هديه لجوزها. وهي رايحه في الطريق يعني، هي كانت خلاص وصلت لاول الشارع، لقيت الكلب بيجري وراها. الكلب كان هو اصلا بيشد في الكيس اللي معاها، بيعافر معاها. في الاخر يعني بعد ما قدرت نشد كيس منه، طلعت تجري. امم. وفي الاخر الكلب طلع يجري وراها. بعد كده اتكعبلت قدام البيت عندي. امم. بعد اتكعبلت الكلب كان خلاص مشي. جايه بقى بتقوم تاني، ما قدرتش، لقيت في وجع في قلبها. فقعدت تاني، بعد كده وقعت على طول، ما قدرتش تقوم. اه. بعد يعني طردت الكلاب هنا طردتها كتير؟ اه. الكلاب هنا يعني كتيرة هنا في الطبيعي ولا زادت الفترة الأخيرة؟ يعني احنا والله. شايفين هنا واحنا داخلين وحوالينا كده في كلاب، في عدد من الكلاب يعني كبير. اه، ما هو هنا في الحدائق بيبقى فيه في كل مكان كده، بيبقى فيه خرابه كده زي ارض كده، مكان عماره يعني ولا حاجه. اه. بيبقى في كل الخرابه دي بيبقى فيها يمكن من 16 17 كلب، يمكن كمان اكتر او مم. اقل. بس هنا في الحدائق الكلاب موجوده بشكل غير طبيعي بصراحه. مم. في وقائع مشابهة حصلت أو حد اتعور أو حصل معاه أي لا، حاجة موقف؟ زي دي لا، ما فيش أي حاجة، وما فيش يعني عرض، ما فيش يعني كلب اتعرض لبني آدم قبل كده. هو الكلب هنا بيجري وراه عشان يدافع عن نفسه،
او دافع عن اولاده او اي حاجه من الحاجات دي، بس ما حصلش اي جريمه يعني من الجرائم الكبيره دي. اه يعني اول مرة حد يتوفى يعني بسبب اه. الكلاب، بس هي الكلاب هنا عددها كبير، احنا شايفين هنا في عدد. ايوه، ما هو هنا في بتاع حوالي بتاع 10 15 كلب كده تقريبا، كلهم بيبقوا مجموعه مع بعض يعني. مم. بس هم يعني تواجدهم هنا بالنسبه لنا احنا يعني موجودين عادي وخلاص، مش حاطين في دماغنا ان هم هيحصل منهم مشاكل ولا اي حاجه. مم. وبرضه اي واحد من الجيران اللي هو بيجي يعطف عليهم يحط لهم اكل مثلا ولا حاجه، الحاجات دي، بس ان هو مش في دماغنا خالص ان هم يعملوا جرائم حاجه زي دي. اه الدكتورة عندها كام سنة؟ عندك معلومة؟ او اطفالها عندهم قد ايه، او عندها كام وانا طفل؟ مش متاكد قوي، بس اللي عرفت انها عندها طفلين او ثلاثه تقريبا، اه. وسنها في حوالي 29 30 سنه حاجه زي كده. اه تمام. مشاهدين المصريين في كل مكان، يعني زي ما حضراتكم سمعتوا معانا تفاصيل الواقعة المأساوية اللي تعرضت ليها دكتورة في منطقة حدايا الأهرام. كانت نازلة تجيب هدية لجوزها، وهي راجعة حصل مطاردة من كلاب ضالة هنا في المنطقة. بعدها يعني الدكتورة جالها حالة من الفزع، اترمت في الشارع. كان في هنا يعني احدى الشهود العيان وجارها اللي كان اول واحد يعني شاف الواقعة واول واحد وصل ليها وهي مرمية على الارض. عدد الكلاب هنا في الشوارع كبير، في عدد كبير من الكلاب الضالة هنا وبيحصل مطاردات باستمرار، ولكن يعني دي أول وقعة تحدث بهذا الشكل. بنشكر حضراتكم على طيب المتابعة، كنت معاكم نجلاء المصري، إلى اللقاء. الله يرحمها يا رب، كانت دكتورة كويسة والكل بيشكر فيها، وكانت دكتورة صالحة. وأهم حاجة يا جماعة، الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا بعزل الأذى عن طريق المسلمين، مش نجيب كلاب ونرميها ونطلعها في الشارع. وادعوا لها بالرحمة والمغفرة، اللهم آمين يا رب. ويلا لو ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتي وكل حاجة أنا بنزلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أخوكم أحمد الاسكندراني، سلام.